صلاة ليلة 26 من شهر رجب، وهي هذه الليلة إن شاء الله ليلة الأربعاء. من صلى هذه الصلاة آمنه الله تعالى من الحساب والصراط والميزان. ولذلك يقول النبي الخاتم صلى الله عليه وآله: من صلى صلاة ليلة 26 من شهر رجب صافحته الملائكة، ومن صافحته الملائكة أمن من الوقوف على الصراط والحساب والميزان، ويبعث الله إليه 70 ملكا يستغفرون له ويكتبون ثوابه ويهللون لصاحبه، وكلما تحرك من مكانه يقولون: اللهم اغفر لهذا العبد حتى يصبح. كلما تحرك يقولون: اللهم اغفر لهذا العبد حتى يصبح. من صلى صلاة ليلة 26 من شهر رجب، وهنيئا لمن يصلي صلاة هذه الليلة. وبالإمكان أن تبعث ثواب هذه الصلاة إلى أرواح موتاكم جميعا. كيفية هذه الصلاة؟ الصلاة 12 ركعة، يعني مثل صلاة الصبح 6 مرات. تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، و4 مرات سورة التوحيد. أكرر: 12 ركعة يعني مثل صلاة الصبح إيش قد 6 مرات. تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب مرة، و4 مرات سورة التوحيد، قل هو الله أحد. وبالإمكان أن تصلي هذه الصلاة وأنت جالس. والصلاة تصلى ركعتين ركعتين، يعني مثل صلاة الصبح 6 مرات. كل ركعتين فيها نية، تقول: أصلي صلاة ليلة 26 من شهر رجب قربة إلى الله، تكبر، تقرأ، تشهد وتسلم. وكذلك في ركعة الثالثة والرابعة نية: أصلي صلاة ليلة 26 من شهر رجب قربة إلى الله، تكبر، تقرأ، تشهد وتسلم، وإلى آخره. وقت هذه الصلاة من بعد صلاة العشاء وينتهي ما قبل الفجر، يعني وقت مفتوح لك، فلا تقصروا من صلاة ليلة 26 من شهر رجب. وأرجو من جميع أحبتي الأخوة والأخوات مشاركة هذا المقطع ليصل إلى الجميع، ولكم منا خالص الشكر والتقدير. فأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.